السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عدنا بعد غيابك شوية، معناتها ما كنتش متابع في الأجواء اللي صايرة في تونس وانتخابات وكذا، لكن apparemment بدأت تسخن في البلاد، ها بدأت تسخن. أنا تفاجأت بحاجة، معناتها اللي الكلاب والضباع والجرذان معناتها التجمعية من اللي كانوا خايفين لا يتعلقوا في تل مصدد، مش في حبل، في تل مصدد، توا ولاو ليس فقط ينافسوا، معناتها يهددوا فيكم يا توانسة. يعني انت يلي قمت بثورة ضد النظام الارهابي المستبد، رجع لك النظام الارهابي يهدد فيك، وهما في قالب بعضهم، الكل في قالب بعضهم ما يجوش 500,000، معناتها تجبعي كلهم في قلب بعضهم ما يجوش 500,000، 500,000 يهددوا في 10 ملايين تونسي. لكن تطرح لهنا سؤال، علاش انت خايف معناتها؟ وبرشا عباد تقول خاف لا ترجع المنظومة. مش باش ترجع المنظومة قديمة، احنا ما عندناش خاسرين، داخلين في الربح خارجين من الخسارة. معناتها انا مش خايف من الموت، ما عندي شيء باش نخسر، مش عندي باش نخسر. هو عنده باش يخسر، عنده فلوس سرقها 50 سنة، عنده أراضي سرقها، عنده بترول مهيمن عليه وصفقات تحت الطاولة مع أمريكان والمان وهم مزرق. هو يخاف، أنا ايش عندي باش نخاف؟ donc العباد اللي خايفين نخافوا لا تعاود ترجع المنظومة القديمة، تتفكروا ايش عملنا فيهم الحاكمة؟ على الأقل احنا في الكبارية يا خويا، الكبارية البلاصة الوحيدة اللي عائلات الشهداء ماهيش تطالب بحق الشهداء نتاعهم، خاطر خذيناه بالوقت على البلاصة في عين المكان. ما نحبش نوريكم معناتها الفيديوهات خاطر قلوبكم ضعيفة. معناتها احنا مازلنا حاضرين مرة أخرى، ما عندنا حتى مشكل. donc العباد اللي تحكي تقول خايفين لا ترجع المنظومة، ماناش خايفين، نحبها ترجع المنظومة قديمة، نحبوها تشعل باش المرة هذه تعاود تصفى من الأول جديد، أما على قاعدة وما نغلطوش الغلطة اللي غلطناها أيامات 14 15 و16 و17 جانفي، اللي ما نحيناش الإرهاب ضربة واحدة. malheureusement هو الإرهاب رجع عنا معناتها، والإرهاب رجع يهدد فينا معناتها. d'accord، donc مانيش باش نطول معاكم على الحكاية الحوله هذيا معناتها، والخوف اللي ركبوه لكم معناتها بالاعلام ومنظومه واستبداد، الاستبداد بتاعك. لا خوف بعد اليوم، لا خوف بعد 17 ديسمبر حبيبي. en tout cas والله انا نهني معناتها الشباب اللي بالحق شيء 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 ما شاء الله. انا تفاجأت اللي القوة نتاع الشباب شو عملت معناتها، حملت المرزوقي بفلوس الشعب وحده متطوع يعطي في فلوسه باش يوصل الراجل هذا اللي المنصب اللي يستحقه. دكتور على الاقل عنده اكثر من 24 كتاب، اكثر من 24 كتاب. انا نقعد حاير معناتها في الكائنات الشبيهة بالانسان اللي تقول عليه طرطور. نحب نفهم اذا كان هو طرطور حسب ما يحكيو، عامل اكثر من 24 كتاب، الكتاب المزمر مترجم 3 لغات، يعني العالم الكل ينجم يقراو له كتب ويقراو له déjà في الكتب نتاعو. هالكائن هذايا الدابة من الدواب اللي يقول عليه طرطور هو شنية؟ اذا كان الطرطور عنده 24 كتاب ولا اكثر، انت ايش عندك؟ صحيت ريث وافت واغسل ساقيك وارقد. donc ما نبداوش هكا نتساوموا ونعملوا هكا في مقارنات ما تجيش معناتها، يعني واضح معناتها ريض واهفت. وثم برشا كائنات اخرى ودواب تقول لك انا ما ننتخبوش المرزوق، كي تساله تقول له علاش؟ يقول لك لا ما ننتخبوش. يفسر لي يا خويا لعل زاد انا غلط، نحب نورني، قول لي علاش ما انتخبش المرزوق؟ ما انتخبش المرزوق كهو. Il n'a pas même de raison. Il n'a pas même une معناتها هكا des arguments، ما يعرفش علاش. خاطر هو déjà manipulé، مش manipulé، manipulé médiatiquement، manipulé يعني هو ça y est مخه تشرب من قناة التونسية وقناة نسمة وجوك أحلى جو يا صاحبي، هو شو اسمه حنا بعد وكذا. والله أنا توا شفت في الفيسبوك فازة عجبتني ياسر، وأنا نحثكم يا شباب بالحق، شفتوا توا قوتكم كيفاش، شفتوا القوة نتاعكم كيفاش وحدكم الشباب اللي حاقرين وقالوا ورونا ايش باش تعملوا، شوفوا ايش عملنا ومازال الضرب جاي قدام. الحملة الجاية إن شاء الله بالحق والله كان تصير فازة مش normal. بالنسبة للشباب الكل الحكاية تحت حس مسرة، تمشي للدار تفسخ أم الشان نتاع نسمة وحنا بعد. ولا تونسيه، فسخهم ال récepteur، ما تقول حد، كلها تعمل هك، كلها تعمل هك. خلينا خويا نتفرجوا في ال TNN خويا، اخبار عسل، المتوسط زاد برامج واخبار عسل، الزيتونه زاد بالنسبة لجماعة النهضة اخبار عسل، اما quand même خير من السم اللي نتفرج des chaînes pornographiques. والله العظيم chaînes pornographiques. شو اسمه، نسمه والتونسي بالحق حطوهم parmi les chaînes X ولا حطوهم في les récepteurs هذوك، معناتها les fréquences بلوكيوها. وما نعرفش اذا كان بجاه ربي معناتها نطلب من الاخوة اذا كان ثم شكون معناتها professionnel في les paraboles و les récepteurs يهبط لنا فيديو مثلا يفسر لنا، يقول لنا كيفاش ال fréquence هذيا نحوها complètement ولا on peut la supprimer ولا on peut la bloquer. ما نعرفش، يشوفونا بالله كان ثم واحد من الاخوة عنده فكرة على les paraboles وكذا يهبط لنا فيديو تفصيلي كيفاش نجموا نفسخوهم، يرحم والديكم. راه صحيح غددنا غددنا، كي نتفرج فيه يجينا الردان الردان الرداد يجينا عليه هك عليه. et pourtant بالرغم فهمتني ال matraquage médiatique ولاباس، الشعب مازال شاد روح. هالشوابين الكبب هذوما باش نعملوا فيهم؟ مخاخ مشروبة من قبل معناتها، فهمتني؟ وكما يقول نيتشه: إذا رأيت عجوزا يتخبط على الواد فأعنه على السقوط. أنا مع نيتشه بصراحة، فهمت؟ donc هالشوابين هذوما هما اللي يقلقونا. أنا مش مشكل، ربي يطول لنا في أعمارهم، مش مشكل. أما كما قلت لكم يا جماعة، بالله بالله من توا نبداو فسخهم هالكلب. ايش عندك تحت تحس ما تقول حد، تمشي فسخ delete ولا supprime ال chaîne هذا مثلا. حتى كي يسالك بوك وامك وش بيه، ولا ما نعرف، يمكن problème في ال chaîne ولا كذا، خليهم، ما تخليهمش، بالحق بالحق ما تخليهمش يتفرجوا فيها، ما تخليهمش يتفرجوا في ال chaîne هذايا. والله العظيم نسبه كبيرة من ال pourcentage معناتها نتاع les élections اللي مشات للكلاب الارهابيين راهو كان من التاثير الاعلامي. راه ثم برشا عباد في عائلتي نسالهم، ولاد عمي ولاد خالاتي كذا، شكون؟ والله السبسي، يقول لك رجل المرحله، يعني عاود في كلام يسمع فيه في التلفزة ببهامه ببهامه. البهيم بيدو ما يعاودهاش، البهيم يخمم قبل ما يقول. احنا عندنا كائنات ما تخممش، تسمع اوه رجل المرحله، انا رجل تميت يا زي ما كنتش تشموا في الريحة نتاع ال couche نتاع عيب، لازم ما نجمش يحط الورقة نتاع الانتخابات ça va في مخك. هالباجي الكلب هذايا تو العباد تو اللي تحكي لي على الباجي تو قداش من عام عداه في صباط الظلام. في بالكم مش يسميو فيه الباجي امير صباط الظلام؟ كما امير الظلام نتاع عادل امام، هو امير صباط الظلام، فاهمين؟ الباجي معذب وقاتل اليوسفيين، مش قاتلهم برك، عذبهم، معناتها متمتع الراجل، عامل bon كيف كاسك قهوة يترش فيه، يعذب في اليوسفيين وقتلهم. تنتخبوا ça va في مخاخكم؟ تقول لي بالتجمع لا غلطوا ما عاودوش، مش باش يغلط. خلينا ناخذ انا ام حقي ساعة وبعدين تو نشوف، فاهمين؟ هالتجبعيين راكم انتم عايشين تحت رحمتنا، افهموها هذه، افهموها، انتم عايشين تحت رحمتنا، باش تجيو تهددونا توا؟ ما ليه راهو خزر لعبتكم ال médiatique والتخويف اللي تعملوا فيه راهو يزيدنا احنا قوة ويزيدنا راهو عصب، ورانا شعب سريع الالتهاب، ما تنسوهاش، رانا شعب سريع الالتهاب، راهو كي مش نحرقوها راهو تحرق كل، حطوها في بالكم. يلا يا شباب، كما قلت لكم الحملة هذه حملة إعلامية، فسخوها، فسخوا الشانات هذه الكل تحت حس تصرف، كل واحد يكلم صاحبه، امشي برا، امشي للدار، فسخ الشانات، delete من ال récepteur وسايب هكاك. تو تشوفوا، صدقوني تشوفوا ال résultat من بعد، معناتها حتى العباد طريقه تخمامها تتبدل كي تتفرج في برامج باهيه، مثلا كيما في التونسيه، استغفر الله، كيما في الله لا يوري، كيما في المتوسط او في ال TNN او في الزيتونه، فهمت؟ ثم برامج بالحق تخلي ثم brain talk، ها ثم brain talk معناتها بالحق خطاب عقول، مش خطاب اللي يمس في العاطفة اللي يعملوا فيه في الكلاب في نسمة chaînes pornographiques. يعني حسيب ما نطولش عليكم، من توا بداو في الحملة هذه. ما شافونا اش عملنا في الحملة نتاع المرزوقي، مش يشوفونا توا اش باش نعملوا في الحملة نتاع اليوم. والله ما نقفوا لكم كالشوكه لهنا، والله ما نمرجوكم الكبيده نتاعكم. سلام.